السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي طبخ وحلويات أملية. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. في الفيديو تاع اليوم إن شاء الله كذلك رايحين نواصلوا في لي طارت اللي خدمتهم لبنتي في عيد ميلادها، فكانت هذه الطرطة الثانية اللي على شكل باربي. شوفوا الله يبارك، يعني الفيديو والصور راهم يحكيو، يعني قد ما نشكر لكم قليل لا من ناحية الشكل ولا من ناحية المذاق. صدقوني بزاف بزاف بنينة. بون ما ريحاش نشارك معكم الجينواز لأنه راني دايرتها معاكم شحال من مره. دوك نخلي لكم الوصفه نتاع الجينواز في صندوق الوصف، وراها ناجحه من اول تجربه، وصدقوني تجي خفيفه. ودائما يعني كندير لكم فيديو هكا تاع لي طارت نقول لكم يعني هذا النوع تاع لي طارت ما تحتاج انكم تشربوها بزاف، يعني من كثره البنات تاعها يعني راهي خفيفه. شوفوا الله يبارك هنا. دوك نقسم لكم وتشوفوا الشكل تاعها كيفاش يكون من الداخل. شوفوا ما شاء الله. صدقوني يعني والله غير راها ناجحه بزاف. تقول لك نخاف نجرب ولا ما تنجح ليش، يعني راها على ضمانتي راها ناجحه 100%. وبزاف اخوات ومتتبعات يعني راهم معتمدينها في المشاريع تاعهم، والله يقدرنا ان شاء الله اني نقدر نعطيكم المزيد باذن الله. كما قلت لكم يعني ما ريحاش نشارك معكم الجينواز فقط، يعني كيفاش حضرت هاد لاطارت نتاع باربي. يعني بزاف شابه يعني ما شاء الله. شوفوا كيفاش جات. بون هنايا كنت حضرت زوج طبقات نتاع الجينواز، يعني باش تتحصلوا عليها يعني بهذا الشكل. يعني نحتاجوا هكذا طبقات يعني يكونوا شويه بزاف. دوك تشوفوا معايا. هنا كانت الطبقه الاولى شربتها بالسيرو اللي كنت حضرته بكاس نتاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء يغليو. كي يعني كي يديروا 10 دقائق في الغليان طفوا عليها، ومن بعد ضفت لها العطر نتاع الفرامبواز ولا نتاع الفراز. وهنايا كذلك كنت طلعت لا كريم شانتيي، وضفت لها كذلك العطر نتاع الفرامبواز ولا الفراوله، يعني اللي كان عندكم متوفر ديروه، ولا تحبوا تخلوها سامبل خلوها يعني اشانتي وحدها. ولكن بهاد الاضافات جات بزاف بنينه. هنا البنات درت بقيت نزيد في الطبقات. شوفوا درت الطبقات كامل، ومن بعد جبت يعني هكذا سكين وبديت يعني نقلع الزوائد حتى تحصلت على هذا الشكل. سمحوا لي البنات، كنت حاسبه راني نصور من كثره اللي كنت مزروبه كيفاش كي كنت ندير. يعني كيفاش كنت هكا كنقلع الزوائد. من بعد لقيت روحي ما رانيش نصور، يعني والله غير سمحوا لي. ان شاء الله كي نعاودها رايحه نوريكم يعني كيفاش نحيت هذوك الزوائد. المهم البنات تبقاو تنحيو هكا هذوك الزوائد حتى تحصلوا على هذا الشكل. المهم تكون عريضه هكذا من التحت، ومن بعد تبقى يعني هكذا تصغر شويه حتى تصغر الفوق هكا باش تكون على شكل اون روب. وكما شفتوا هنا من بعد جبت كذلك كريمه شانتيي وراني الليسي في الطورطه بهذا الشكل. ومن بعد لصقت هذيك البوبيه تاع باربي. ودركا راني ندير هكا دي روزاس، يعني تزيين بسيط. ونحتاجو هذاك العقاش هكا كاضافه باش يعطينا هكا منظر شباب يعني لاغوب نتاع باربي. انا درت هكا في لاكولور روز، وانتوما يعني لكم الخيار في التزيين. فقط البنات سمحوا لي يعني كي كنت يعني نشكل على شكل غوب تم تبقاو بالسكين وتبقاو كي شغل تنحيو الزوائد حتى تحصلوا على هذا الشكل. ان شاء الله المره الجايه نعوضها لكم ان شاء الله ونديرها لكم يعني بالتفصيل. يعني هنا كنت شويه يعني مزروبه، يعني من كثره الوقت ما كانش يعني حسبت روحي راني نصور، يعني من بعد عرفت باللي ما شعلتش لاكام هكذا باش نصور للاسف، سمحوا لي. المهم كما شفتوا درت هذوك لي روزاس ودرت كذلك هذاك العقاش. المهم البنات هنايا رافقتهم بدي كاب كيك على شكل فستان. بون هنايا الفستان درته على شكل بسيط كما قلت لكم الوقت ما كانش عندي وكل شيء كنت محضره وحدي. عفوا. فيعني درت شكل بسيط يعني يتماشى مع لو تام نتاع باربي. بالنسبه للوصفه تاع الكاب كيك عفوا راهي في القناه كذلك، دوك نخليها لكم في صندوق الوصف. وهنايا التزيين دوك نشارك معكم يعني كيفاش درتو، يعني تزيين بشكل بسيط. عفوا ما يحتاجش بزاف يعني تقنيات. كما شفتوا هنا جبت لا باطا سكر في اللون الوردي وكذلك الابيض. درت هنايا طبعت على شكل قلب، وهنا رايحه نقلع هكا شويه من هذاك القلب. يعني الفيديو هنا راه يوضح اكثر، ومن بعد نطويها على هذا الشكل فوالا بهذه الطريقه.
وكذلك جبت هكا قطعة دائرية اللي رايحين نديروها الفستان. بون هنايا البنات انا درتي دائره وحده كي شغل يعني فستان درت له دائره وحده. تقدروا نتوما ديروا زوج دائرات، يعني ديروا دائره كبيره واللي فوقها تكون صغيره وديروا بهاد الاداه ولا اي بالسكين يعني اي بالخدمي، ماشي شرط ديروا بهاد الاداه وديروا هكذا تضغطوا كي شغل تعطيوه شكل فيستوني. ومن بعد يعني تلصقوا هذيك الدائره اللي صغيره على الدائره الاولى، ديروا وحده فوق وحده، عادوا ديروا هذه رايح الشكل يكون احسن. ولكن انا نظرا لضيق الوقت ما كانش عندي فدرت طبقه وحده نتاع لاباطا سكر. هذه هي البنات، ولكن بطبقتين رايح يكون الشكل احسن. وكما شفتوا لصقت هذاك القلب اللي كنا قطعناه من الفوق هكذا، ولصقت بالشوكولا البيضاء ودرت هكا وريضه في يعني هكذا في الجنب. المهم البنات انا تزيين يبقى اختياري، تقدروا كاع ما ديروش هذيك الورده وفلوتور كامل، ديروا العقاش باللون الوردي باش يروح مع لو تام نتاع باغبي. ومع الاطراف درت هكا الناكخي. هذه هي البنات جا شباب ويعني جا بسيط وسهل، يعني حتى المبتدئات يقدروا انهم يخدموه. وقدمتهم هكذا مع لاطارت. هذه هي وهذا هو الشكل النهائي نتاع لاطارت نتاع باغبي. هي تبان لكم بالك راها صعبه في الخدمه، بصح صدقوني والله غير راها بزاف سهله. فقط انه تكونوا تعرفوا كيفاش يعني كي شغل ترسموا هذيك لاغوب، يعني تقلعوا الزوائد يعني بالسكين، ويعني كما قلت لكم تخليوها لتحت عريضه، ومن بعد كي شغل تبقى هكذا تصغر حتى في الخصر تكون هكذا صغيره. وباش نلصقوا هذيك ندخلوا هذيك البوبيير تاع باغبي كامل. وبالنسبه للجزء العلوي درت له هي الكريمه كما راكم تشوفوا وشويه عقاش، هذا ما كان. وهذا هو الشكل النهائي. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.